تذكرتك على صوت حزين ومرقب علي، وعين الشمس محمرة وزول الطير واسمها، وضاق الكون في وجهي من احزاني وغربالي، وبانت عبرة مبطي عن العذال كاتمها، ترزم لي مجاميع الهموم وينهزم حالي، بغيت امرأة اقاومها ولكن كيف اقاومها، ما دامك دوم في بالي ولا قد غبت عن بالي، ونار الشوق لا هبت هبوب النور تشعلها، ما دام اهلا انكسر صوتي عقب ما جر موالي، تكون اخر حروف اسمك على التنهيد